أنا صابرين. ايوه يا عمرو. صابرين؟ الو. أيوه. ايوه، انا بكلمك من تحت السرير عشان جوزي زملكاوي، عشان اقول لكم مبروك. أصيلة يا أختي، أصيلة، أصيلة والله، وحياتك لا أقول له. انا عايزه اقول لك يا عمرو، انت وطارق جوزي مش ممكن نفس الكلام. يعني هو مين اللي البنت باقي لك يعني؟ نفسي، الأهلي ولا البنت. طارق جوزك؟ يعني لا أنت بص بتختاري يا الأهلي، عمرو، يعني أنت لا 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 إن... إن... عمرو، انتوا نفس كلامكم واحد. البلنتي جابوا بلنتي وثلاث فاولات ما تحاسبوش. ده انتوا نفس الكلام، انتوا بتسمعوا لبعض المحاضره ولا ايه قبل بنسمع المحاضره بتاعتكم؟ لبعض ليه بس؟ وبعدين أنا عايز أسألك سؤال، إيه اللي هيقعد اتفضل. لك؟ الأهلي ولا جوزك؟ الاهلي طبعا. الأهلي. لا إله إلا الله. انا هتطلع، انا عارفه بعد المكالمه دي، بس خلي بالك احنا مصريين سواء الاهلي او الزمالك. لا والله لا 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 العظيم لا لا، ثلاثه يا عمرو. والنبي الله يخليكي مش عايز طب النغمه والله دي، انا العظيم زعلان. ثلاثه يا يعني ايه عمرو. سواء؟ لا ما ينفعش سواء. لا يعني انت النهارده لو كان الزمالك كسب كنت هتقولي لي سواء الاهلي او الزمالك؟ لا طبعا انا ايوه طبعا زعلان. انا كنت هخش بقلب جامد جدا اقول لك الف مبروك يا عمرو، اخيرا فرحتوا يعني. اخيرا. لا انا اجمل حاجه يا عمرو لما انت قعدت تقول ايه، يا ريتني ما كنت بصيت، يا ريتني ما ده انا كنت اول قلت أهلاوي. لهم واحد فنان، وفعلا فنان قفش يعني، بص وانا يا بقول عمرو، بس يعني كاني حضرت روحه. يا عمرو احنا لازم نعلم الناس لا للعصبيه، لا يعني كل الكلام ده ولا كله للهزيمه يا اختي. هو انا ويحيى هو انا الاهلي يا عمرو اقعد عادي يعني. مبروك لمصر في الاخر، مبروك باتي لمصر يا عمرو. باتي عند اعتبرها واحده، كده. باتي عند واحده صاحبتك او عند اهلك النهارده. هتطلق والله، لو اتطلقت هيبقى خبر حصري عندك بعد ايوه. كده. شكرا صابرين.